يا جرسون. تفضل استاذ. نزل لي وحده همبرجر بسرعة. تكرم عينك استاذ، في شيء ثاني؟ وحده عصير، وخلي يكون بعلمك ما معي مصاري والحساب مالي دافعه. ليش بالله؟ راح تطعموني ولا تسوي مثل ما سوى ابوي؟ ابوك؟ ليش ايش سوى ابوك؟ روح جيب الهمبرجر بعدين بقول لك ايش سوى ابوي. طيب اذا سمحت بس ثواني. معلم، في واحد قال اذا ما طعمينا ببلاش بده يساوي مثل ما سوى ابوه. ليش ايش سوى ابوه؟ معلم قال بده يقلنا بعد الاكل، نطلب له الشرطة؟ يا زلمة شو شرطه ما شرطه؟ روح اجمع لي كل الكراسي اللي عندي. انتباه! انتبهوا علي كثير منيح، عنا زبون كثير كثير مهم، ما بدي ولا غلطة. بدي الاكل يكون كثير طيب والمشاريب على اصولها، مفهوم؟ مفهوم. لك يا زلمة مبين على الزبون كثير ثقيل، لما هو ثقيل المعلم ما كان شدد علينا كل التشدد. اي والله الله يستر. يلا خلينا نستعجل قبل ما يقلعنا المعلم. لك وين الاكل؟ شو ما اسوي مثل ما سوى ابوي؟ تفضل استاذ، تأمرنا بشيء ثاني استاذ؟ خلص شو عملوا شيء؟ شو ما اسوي مثل ما سوى ابوي؟ ان شاء الله مليون صحة وهنا استاذ. هلا بعد ما اكلت وشربت واكلت فواكه وروقت، من باب الفضول بس حابب اعرف يعني انه ابوك شو سوى؟ ابوي؟ ابوي انكسر خاطره ورجع على البيت زعلان. زعلان. Please يا شباب، please please، لا حدا يزعله ابدا ابدا ابدا.